ولذلك معاشر الأحبة، ونحن في استقبال رمضان، هذا المتجر من متاجر أهل الإيمان، وهذا الموسم الذي تفتح فيه أبواب الجنان. نحن في موسم يجب على كل مسلم يريد أن يتلذذ برمضان ويتلذذ بمناجاة رب الأرض والسماء جل وعلا، ويعيش في رمضان في جنة وفي دوحة وفي خير، ويسبح الله كثيرا فتبكي عينه، ويلزم بيت ربه من أكبر أسباب بقاء العبد على مستوى من الإيمان متصاعد في رمضان طهارة قلبه. ولذلك كان شهر شعبان شهر رفع الأعمال. نعم معاشر الأحباب، كما ورد في حديث أسامة رضي الله عنهما أنه شهر ترفع فيه الأعمال. والبعض منا أيها الأحبة، البعض منا لربما ينتظر رمضان وما علم أن سفير رمضان الذي يأتي بين يدي رمضان فيجعل رمضان هانئا، ويجعل رمضان جنة، ويجعله ما شاء الله ربيع من ربيع الإيمان، هو أن يدخل عليك رمضان وقلبك ليس القلب الذي في شعبان وليس القلب الذي في رجب. أقول ذلك كثيرا لأن بعض الأحبة لربما تعب ونصب وشقى ولكنه أطال القيام، لكن لديه كبيرة لربما رحلت بصفاء الإيمان وكماله، فها هو حزين وها هو كئيب ولا يفرح بمناجاة ربه. والسبب جرثومة خطرة وجمرة خبيثة وورم سرطاني وقيح ينزف، إنه القلب، هذا الذي ينظر الله جل وعلا إليه. وإليك أيها المبارك بعضا من الأسباب التي تصلح السرائر. أولها أن يلهج العبد بالدعاء لله جل وعلا: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ولذلك معاشر الأحبة، هذا القلب بين إصبعين من أصابع ربي جل وعلا يقلبها كيف يشاء، فاسأل الله أن يقلب قلبك على الطاعة. ويا من يعلم من نفسه يعلم سريرة هو يخفيها عن الخلق، كل ما تخفيه عن الخلق فهو عند الخالق علانية. الله جل وعلا يبتلي السرائر، تبلى السرائر يوم القيامة، وحصل ما في الصدور. فعليك بالدعاء يا عبد الله أن يؤمن الله قلبك بالإيمان، وأن يجمل قلبك بالطهارة من كل الآثام. الدعاء الثاني أن تحرص على اجتثاث الأمراض التي لربما لا يعلمها أحد من الخلق إلا أنت: كبر وغطرسة أو عجب أو ترفع على الخلق أو ذاك البغض الذي منع العمل من الرفع. بعضنا يمر عليه والعيد ولا زال لم يعيد بعد. كيف يفرح بالعيد ورب العالمين جل وعلا حرم الفرحة على قلب القاطع، وحرم الفرحة على قلب المبغض، وجعل البغضاء وفساد ذات البين حالقة تحلق الحسنات. ولذلك العبد في هذا الشهر بالذات، في شهر شعبان، لا نصين المكيفات ولا معاشر الأحباب نؤمن للثلاجات ولا الأطعمة لرمضان. عاهد قلبك، وكل يعلم ما في قلبه. طهر هذا القلب، ومن أعظم ما يطهر النية، أن تقصد بعملك الله جل وعلا والدار الآخرة. وكم من أعمال عظام وأعمال كثيرة رحلت يوم أن فرح بعضنا بعرض بعض أعماله والتلميح بها، وشكر الله بدعوى أنه يشكر، وشكر الله أن الله أعانه على الصيام وعلى القيام وعلى بناء بيوته جل وعلا وعلى سقاية الماء وعلى فغرف ما في رصيده من الحسنات بلسانه لأنه أحب المراءات أو التسميع. الله بتطهير القلب وغسله خاصة في شعبان. نعم يا عباد الله، خاصة في شعبان، وأنتم ترون سرعة الليالي والأيام. شعبان هذا أتى إلينا كأسرع شعبان مر علينا منذ أن عرفنا السنون والأعوام، مر بسرعة.
وها هي الأعمار تمضي سريعا. أنهلك أعمارنا أيضا بفساد النوايا معاشر الأحبة. العمل القليل تكثره وتعظمه النية، والعمل العظيم تحقره بل تحلقه النية. الله بإصلاح القلب، إصلاح العطب، إصلاح النزيف، حسم مادة النزيف، سؤال الله جل وعلا أن يطهر القلب حتى تدخل في رمضان وقلبك مستعد لفتح أبواب الجنان. أسأل الله أن يدخلكم الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب. أيضا معاشر الأحباب، مما يصلح القلب الخلوة مع النفس ومناجاة الله جل وعلا. استعد لرمضان حتى تصل إلى الاعتكاف وقلبك قد حلق، وأن حتى تخلو بكلام ربك وأنت تستلذ بكلامه. ما أجمل أن تخصص هذه الأيام أن تدرب نفسك على الصيام وعلى الخلوة بالملك الديان. بكر لصلاة الفجر قليلا، قم من الليل ولو ركعة أو 3 أو 5. إذا صليت الفجر فلا تخرج حتى ترتفع الشمس قدر رمح. بكر للجمع والجماعات، ادخل صلاة الجمعة، جرب وذق طعم من يدخلها بعد الفجر بساعة. بعد ارتفاع الشمس توجه إلى بيت الله واخلو بربك، فإنك غدا ستخلو بعملك في قبرك. ومن أراد الأنس تحت الأرض فليأنس بربه فوق الأرض وليناجيه، وليسأله جل وعلا أن يجعله ممن رزقه لذة مناجاته. عسى أن يرزقك لذة النظر إليه في أعالي جناته. أكثر من الخلوة بالله، خفف تلك المجالس التي ندخلها والقلوب سليمة ونخرج منها والقلوب ممتلئة، وسمعنا من الآثام ما أمرض القلوب. خفف الخلوة بالجوال ما استطعت، واترك عنك تلك المشاهد وتلك المغامرات الآثمة وذاك الفضول من النظر المحرم لربما، فإنها تطفئ الإيمان في قلب المؤمن. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، تلك العين التي تفيض من خشية الله عبرة وهي في خلوة، حرم الله على تلك العين أن ترى أودية النار أو أن ترى سعير النار. فالله معاشر الأحبة أن نخلو بالله جل وعلا. أتدري أيها المؤمن لماذا إذا دخل رمضان يفتر البعض منا بعد 5 ليال منه، 6 ليالي منه؟ فإذا أتت 10 مباركات فاضلات العبد المفروض فيها أن ينقطع وأن يعتكف. أتدري لماذا نفتر؟ لأن الدورة التدريبية المتقدمة لأهل الإيمان هي دورة رجب، ثم تأتي الدورة السامية دورة شعبان. في رجب بذر البذور، وفي شعبان سقي البذور حتى تثمر الثمار في رمضان. أسأل الله أن يبلغني وإياكم معاشر الأحبة، أن يبلغنا رمضان وأن يجعلنا فيه من عتقائه من النيران. يا رب إن لنا إخوة، آباء، أمهات، جيران، أرحام كانوا معنا في العام الماضي ليسوا بيننا اليوم، طوتهم اللحود. اللهم املأ قبورهم نورا، يمن كتابهم، يسر حسابهم، واجمعنا بهم في جنات النعيم. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.